Ce jour-là, on va faire le cours gravitation universelle. Gravitation universelle. Gravitation universelle ou la loi de gravitation universelle, c'est une loi de Newton. Loi de gravitation universelle. C'est la loi de Newton qui dit les corps ou deux corps ou les corps en général exerçant les unes sur les autres force attraction mutuelle à cause de son masse ou de leur masse. يعني عندنا هاد l'annonce ديال هاد اللوا هذا شي يقول لي à cause de leur masse, du coup sur les autres les forces attractives mutuelles. c'est-à-dire إلا كان عندنا غادي نديرو دوكا يعني une forme mathématique ولا forme mathématique هذا دابا لي نونس وغادا غادي نديرو forme mathématique غادي نديرو دوكا يعني كا première cas إلا كانوا deux points ponctuels par exemple A et B اش عندنا هنا مثلا A عندنا هنا B يعني chaque point exerce une force à l'autre ياك à cause ديال اش قلنا ديال son masse يعني هذه غادي تكون عندنا une masse MA وهذه غادي تكون عندها une masse MB donc هذه هي la force F P sur A يعني force exercée sur A par B هذه غادي تكون هي force de F de A sur B. عندنا هنا هاد لا ديستونس هادي هي لا ديستونس entre A et B, la distance AB égale à D. Ok, هاد deuxième cas نديرو après. Donc عندنا هادو donc la formule mathématique F de A sur B égale quoi? نديرو l'intensité sans force égale F de B sur A sans force qui égale G fois MA MB sur D au carré. G si l'intensité la constante de gravitation universelle qui est la masse de A, la masse B et la masse entre les deux points. Ok, on dirait les caractéristiques. غادي نديرو هنا F de A sur B F de B sur A ياك
هما لي كاركتيرستيك اللي شفنا. كاين ولا بوين دابليكاسيون، قريناهم في سانكيام في كاتريام اني، يعني تروازيام اني كوليج. بوين دابليكاسيون، droit d'action، عندنا sens et aussi l'intensité. intensité مزيان. بوين دابليكاسيون قلنا فين تتكون هادي، تتكون في البوين بي. droit d'action هو لو droit A B، sens de B vers A. l'intensité هي ديك اف دو A راهي اللي درنا، هي جي ام A ام بي سور هذيك لا ديستونس او كاري. عندنا هذه هي A droite AB de A vers B، و هنا كاينه جي ام A ام بي سور تي او كاري. دونك رومارك عندهم même intensité، même droite d'action، sens opposé. Avec G قلنا la constante gravitation universelle qui égale G égale 6,67 fois 10 à la puissance moins 11 newton mètre au carré kilogramme moins 2. هذه درنا في الكا إلا كان دي بوين بونكتويل. إلا كانوا دي كا ولا سفيريك دي كورب اللي غادي يكونوا سفيريك، نشوفوا شنو ديفيرون ما بيناتهم. الو كا هو دوزيام كا هنا كورب سفيريك، شنو درنا؟ هاي ان سفير، ان اوت سفير ايسي. هنا دي جي ا مثلا، هادي بي، هذا لو سونتر جي ا وهذا لو سونتر جي بي. هاد لوا د غرافيتاسيون il reste valable الا كان سفير يعني ولا دي فوليوم. مي اشنو كان الفرق؟ هو كنشوفو لو سونتر د غرافيتاسيون، هذاك تنشوفو لو سونتر ديالو صافي. هنا قبيله كانت ديلا كان بوين تناخدو من ا باغ اكزومبل ا بي ياك. هنايا لا، ماشي غادي ناخدو من هنايا لهنايا، ماشي من هنا لهنا، لا غادي نزيدو هاد لو غيون ا ونزيدلو هاد لو غيون بي. هذا ار دو بي ار دو ا افيك هاد لا ديستونس هادي دي صافي. دونك في هاد الحالة لا اف ا بي كيغالا اف بي ا ايغال كوا جي ام ا ام بي سور هاد لا ديستونس. شنو هي هاد لا ديستونس اونتر لي دو سونتر؟ ار ا بلس دي بلس ار بي tout au carré. Ok. Exemple.
ليكزومبل هذا عندنا مثلا باغ اكزومبل واحد دو كورب، واحد البول مثلا الفير، لا ماس ديالها لا ماس 1 ايكال باغ اكزومبل 1 كيلو غرام، وعندنا ان اوتر بول ياك دو ماس de fer aussi de 10 kg. Et la distance entre les deux centres, entre la distance entre le centre de la boule 1 ou le centre de boule 2, T égale, désolé, égale 20 cm. Ok. غادي نكالكوليو لا فورس لي واش قال لنا لوا د غرافيتاسيون يونيفرسيال، هي كل جسم تيطبق على جسم اخر واحد القوه بسبب الكتله، يعني اكوز دو سون ماس. هنا اش غادي نديرو؟ نطبقوا هاد اللوا هاد، يعني عندنا دو بول 1 و بول 2 ولا بول ا و بول بي ولا موحده، غادي نشوفوا صافي هادي 1 كيلو الاخرى 10 كيلو، نشوفوا لا فورس د غرافيتاسيون هنا اف فورس غرافيتاسيون اشنو غادي تعطيني صافي. دونك هي جي لا ماس 1 في لا ماس 2 سور شنو سور هذيك لا ديستونس او كاري صافي. هذا هو اللوا، يعني غنطبقوه صافي. واخا هنايا اش غادي تعطيني هادي جي عندنا ديما هي 6.67 في 10 أس ناقص 11. لا ماس 1 هي 1 كيلو، لا ماس 2 هي 10 كيلو سور 20 سنتيم. خاصني نحولها للمتر، يعني المتر هو لونيت هذيك الوحده العالميه، يعني هي 0.2 تو لا بويسونس يعني او كاري. وندير لابليكاسيون نيميريك. وكي نديرو ابليكاسيون نيميريك هيا عندنا 6.67 في 10 أس ناقص 11 فوا 1 فوا 10 فوا 1 فوا 10 divisé sur 0.2 هي 16.67 في 10 أس ناقص 9 نيوتن. واخا دونك هاد لا فورس هادي كي دايره صغيره. الكونكليزيون هنا في هاد الحاله الكونكليزيون شنو هي؟ لا فورس إلي تري فيبل صافي، يعني رومارك لا فورس إي فيبل. هادشي علاش ما تنحسوش بها، هادشي علاش يعني فاش غادي نشوفو واحد الدوبول غادي نشدوهم ونحطو بعض راه تيطبقوا على بعضياتهم دوك لي فورس غرافيتاسيون يونيفرسيون، اللي تتكون دي فورس اللي هي صغيره بزاف. دابا غادي نديرو غرافيتاسيون entre la Terre et une petite taille، يعني عندنا غرافيتاسيون يعني هي لا تير، هذا لو غايون سونتر دغا ديالها، وهذا لو غايون ديال لا تير. عندنا واحد لوبجي ا هنايا متفقين، يعني هذا عنده واحد لاتيتود ديالو اللي هو اش. اوكي زين، يعني لا تير غادي تطبق لنا واحد اللوا د غرافيتاسيون، يعني تطبق لنا فورس غرافيتاسيون على داك لوبجي ا. اوكي سيتادير اف شناهي ديال لا تير سيغ لوبجي ا هي جي لا ماس دو تير فوا لا ماس ديال داك لوبجي على ار تي بلس اش او كاري صافي. هنايا هذا لوا د غرافيتاسيون، يعني غرافيتاسيون اونتر لا تير اي لو كور
ياك عنده واحد لاطاي بتيت طاي، يعني عنده واحد لاطاي صغيره. اوكي، مي كنعرفو كذلك انه عندنا داك لا تيغ تتبقى لينا لو بوا، يعني داك الوزن الجسم. بوا، شنو هو لا ديفينيسيون دو بوا؟ tout coup de masse et de centre de gravité G placé au voisinage de la Terre et soumis à force d'attraction appelle poids. يعني وزن الجسم هو يعني كل جسم عنده كتلة، يعني الأرض لا يوجد في مجال ديال الأرض حتى نطبق عليه الأرض واحد القوة اللي سميتها لو بوا أو الوزن الجسم. متفقين؟ دونك غادي نديرو لي كاركتيرستيك ديال لو بوا. بوين دابليكاسيون، هنا تاني حاجة ديريكسيون ولا دغوات، ثالث حاجة سونس، رابع حاجة انتونسيتي. اوكي، لوا دابليكاسيون اللي هو يعني هذاك جيت بار اكزومبل. عندنا ديريكسيون هو هذاك الدغوات باس par A ou là le centre de A et le centre de Terre. Le sens du haut vers le bas. Intensité P égale à MA. j'ai déjà قريتوها يا في troisième année collège. Ok. والجاي s'appelle la valeur pesanteur يعني شدة التقارب. هنا غادي نشوفو la relation entre la force gravitation F égale GMT M على RT plus H هي واش PK égale MAG. غادي نديرو une remarque ياك on néglige on néglige la rotation de la Terre sur lui-même, يعني elle-même. On peut dire يعني شنو غادي نقول لك on peut dire que le poids d'objet est simplement la force de gravitation universelle. La force de gravitation بلا ما نديرو universelle. Ok, يعني c'est-à-dire P égale à F de T sur A. يعني إلا كانت نيجليجابل هاد الروتاسيون هادو ديال لا تيغ ياك، إلا كانت قلنا الروتاسيون ديال لا تيغ نيجليجابل
Donc le poids égale à la force de gravitation. C'est-à-dire mg égale g m de la Terre sur quoi? Sur RT plus H au carré. Donc هنا غادي نسامبليفي m بm غتبقى لي هي g égale gmt sur RT plus H au carré. انا غادي ندير H يعني غادي يكون هنا هذاك g يعني هذيك ا داك لوبجي عنده واحد لالتيتود H. Ok. I pour par exemple يعني sur la surface ديال لا تير يعني sur هذاك اش نسميوه واش غادي نسميوه شنو لا سيرفاس دو لا تير يعني اش ايكال ا زيرو يعني الا كان على سيرفاس لا تير غادي تكون اش ايكال ا زيرو داير جي زيرو ايكال جي ام تي على ار تي او كاري صافي. هادي ليكواسيون 1 هادي ليكواسيون 2. اوكي. Enfin, on divise l'équation 1 sur l'équation 2. يعني اش غادي نلقاو GH sur G0 égale RT plus H RT au carré sur RT plus H au carré. C'est-à-dire GH égale à G0 RT au carré sur RT plus H tout au carré. Et c'est ça, GH en fonction de G0 RT plus H. I, on compare, d'abord on compare GH et G0, on trouve que GH est inférieur à G0. Ok. وهنا غادي نكونوا كملنا غرافيتاسيون يونيفرسيال. غادي نحاولوا نديروا واحد السلسله ديال غرافيتاسيون يونيفرسيال مديطايه ان شاء الله، وفيها حتى بعض الامور وفيها حتى بعض التحويلات غادي نحاولوا نديروهم في ديك السلسله باش يبانوا لكم كيفاش غنخدموا.